باين تطاقى معك الحكاية شيخنا. جيبوا لي مرة. وشو بدك بالمرة شيخي؟ لك المرة خبزة ودفا وعفا. يلا قوام جيب لي مرة، بدي مرة، لك جيب لي مرة. شيخي طلبت خبزة وعطيناك، بقى منين بدنا نجيب لك مرة ها؟ من عند معلمك الأصغر. لك زلال زلال، لك دبابير، لفت عشك دبابير. انت خير خير ابن عمي، شو هالقواص اللي برا؟ كلها سكرت. وشو في هالمرة كمان؟ ليش في غيرهم اليرية والدلاتية؟ يابي ان شاء الله ما صار عليك شيء. لا يا بي لا. ايه الحمد لله على سلامتك. الله يسلمك يا بي. ليش هيك عم طلعي فيي كأني كنت عم قوص معهم؟ الله يخلي لنا اياك انت يا زينة هالبيت كله. الله يديمك فوق راسنا يا حق. كأنه يوم القيامة. ستي الله لا يردون، عملوا البلد مثل جهنم، فخار يكسر بعضه. بتمون يا باشا. لك هي تاني مرة بتروح البلد من بين ايديكم. أنا وهالمصاري اللي عم بدفع لكم إياها عطيتها لأغوات الميدان ولليرلية كانوا حموني أكثر منكم. يا جناب الباشا، القصة صارت بسرعة وبصراحة ما كنا مخططين منيح. هيك ولك هيك بعد ما وصلت اللقمة للتم. بعدين ليش ما خبرتوني إنه بدكم تهجموا على المدينة؟ مثل ما قلت لك يا باشا، القصة صارت على السريع. البغدادي وأنا شفنا أن الوقت مناسب، قمنا هجمنا وصار اللي صار. خلي جماعتنا يطلعوا. لا تأخذني يا جناب الباشا، ليش ما بتطلبوا حضرتكم ينجرية من مولانا السلطان؟ لك هلا يا عجمي، هذا وقته؟ لا على الصداف تحلى. يلا يلا شيخي. لك اهلين بالشيخ. اهلين على الصودا. مسيك هدول. شو ها؟ الله يسلموا هالايدين. صحتين وهنا، مشان تدعي له يا الاغا. انو منه؟ مين في غيره؟ حمزة اغا. مسيك لك شيخي، مسيك مسيك، كتر خير الله. لك على الصودا كأنك ما بتحبه يا الاغا. يعني انا ما بحب ولا اغا بالدنيا، انبسطت هيك؟ لا والله ما انبسطت. الله يهديك ويعينك على اعلاتك يا عصوطة. ها؟ لك شبكي لسه طالعه من الاوضة، فايته على المطبخ، طالعه من المطبخ رايحة مدري لوين. على ايش عم تدوري؟ والله خيلتيني. ما في شيء تقبرني، ما في شيء. روح نام انت، روح نام يا نور عيني. نروح بكره لعند الاغا؟ ايه لك بنقدر ما نروح. تصبحي على خير. صبحك بانوار الكعبة الهي، وانت من اهلي. وين بده يكون اختفى يا ربي؟ يبلع لساني بالقطع الهي. عليكم شيخي، لا تأخذني كرمال الله، بس والله العظيم أنا جوعان، وأنت هلا مو فارقة معك لا جوع ولا برد. دخيلك لا تأخذني يا سيدي غوار، ما رح تزعل مني ما هيك؟ أنت بتعرفني رح آخذهم لآكل بحقهم، أكيد ما رح تزعل مني ما هيك؟ بوس رجليك يا شيخي، لا تأخذني والله العظيم جوعان. دخلك يا سيدي، دخلك ان شاء الله تصير تحس علينا. ستك ستك مين حشا برات الخان مثل القطة الشربانة. سيدك يا سيدي، ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله يا سيدي، الله يخليك. تعالوا لك وزير. ادي ادي وزير. الله يخليك. ادي. صباح الخير يا آغا. وين الرسالة؟ لا، هي بتتسلم لإيد الوزير بالذات. تعال معي لشو. وهو هلا وينه؟ عند عرب الشيخ صايل بضيافته. ماشي الحال، بتروح هلا انت بترتاح، وبكره بتاخذ الرد وبتتيسر. الله يطولنا بعمرك يا جناب الباشا. أوامركم يا جناب الباشا. ديروا بالكم عليه وكرموه. بأمرك يا باشا. الله يخلي لنا اياك يا جناب الباشا، الله يعمي عنك يخلي لنا اياك. تفضل معي، تفضل. والله واجيت بوقتك يا ابو كرو. شوف اخي، شايفها هي كثير ظريفة، رح تاخذها وتدعي لي. لك هي شايفها هي الشتاية هي بتاخذها معك. شوفها شوفها على مكة المكرمة. هي ما بتشتغل معي حبيبي، ما بتشتغل. لك شو هاي، شو شو البضاعة هي اللي عم؟ تعال اورجيك، عندي احسن من هيك بكثير. وينك ابو قليع؟ مرحبا بقلي. اهلين تستي، شو معك بقى اليوم؟ هالسجاد. وليك شي تقول له مو تقال، ترى تقال ها، بس والله ما بيروحوا بموسم الحج. خليهم لبعد موسم الحج. محروق على المصاري كثير. حطهم على ظهر الحمار هلا. تكرم عينك، رح بعطيك على كل سجادة 10 قروش. 10 قروش؟ ليه؟ شو بنا؟ لا تجور علي انت الثاني. نجور وما جور، اي قسما بالله العظيم ومالك علي. لا تحلف اخي، لا تحلف، حلفانك ماله سوء. هي 10 وهي 10، ان شاء الله تصرفهم بالعافية. يلا. تصطفي فوت، ان شاء الله عمرك ما تشوف الضنا. بعين الله يا ابي، بعين الله ابو سليم. ونعم بالله يا ابني. الله يديمك فوق راسنا يا عمي وما يحرمنا من حنيتك يا حق. تسلمي لك فهديه، لكن انت بتعرفي انه نحن اللي جوزناك لابننا، يعني يا بنت الحلال ما في شي بيناتنا. بس يي يي اهلين وسهلين ومرحبتين، تقبرني. اهلين وسهلين ومرحبتين. اهلين يا مو، شلونك؟ ولك ربي لا يحرمني هالريحه، تقبرني والله اشتقت لك. شلون صحتك؟ ان شاء الله تمام؟ الحمد لله تقبرني. انتم شلونكم؟ وين كنتوا عم تناموا؟ شو كنتوا عم تاكلوا؟ ما قلت لك انه ابوك قلبه طيب وحنون؟ ايه والله على راسي انت ويا مرت عمي، والله انتم الخير والبركة. الله يرضى عليكي. قولي لي انت شلونك؟ ان شاء الله ما تضايقتوا. انا فايت غير اواعيي واتوضى. ان شاء الله بزمزم يا ابي. صحبة. فوتوا تقبروني، فوتوا فوتوا تعالوا. هي الحمد لله على السلامة، تقبروني الحمد لله. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا الله. خلصينا بقى لك امي، رجال واقف برا. وإذا كان يعني خليه يستنى شوي. لشو كل هالغندرة هاي؟ رايحة تتجوزي؟ ما بتعرفي. هي تتقوصي إن شاء الله. يلا يا حريم خفوها شوي، مو حلوة نتأخر على الآغا. يلا قوام، مانك سامعة أبوكي؟ يلا سبقيني أنت أمي، هلا بلحقكم. حسبي الله ونعم الوكيل. شو صار؟ مطولين؟ لا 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 لا. يلا يا حريم يلا خلصونا. وين انت؟ اطلعي. السلام عليكم شيخ. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. شيخي بدي أسألك سؤال إذا ما فيها سئلة. تفضل. بس بيني وبينك يعني وعلى جنب مولانا. ليش؟ خلي الإخوان يستفيدوا. بوس إيدك مولانا ويا. طيب مثل ما بتريد، تفضل. مولانا هلا حرام إذا الواحد سرق مشان ياكل؟ والله يا ابني السرقة سرقة مهما كان سببها، بس كمان رحمة رب العالمين ما إلها حدود، خصوصا إذا كانت التوبة. والله يا شيخي خايف إني توب وما أقدر زبط مع رب العالمين. مر لعندي عزاوي، بتعرفها؟ يلي بالقبيبات. بعرفها مولانا بعرفها. طيب مروق لعندي بعد بكرة قبل صلاة العشاء. والله يا شيخي أنا ما بحب الحرام، بس شو بدي أقول لك؟ خلص خلص مثل ما قلت لك، تعال عندي على الزاوية وإن شاء الله خير. الله يديمك ويطول بعمرك يا مولانا. العمى، شو هالعزيمة هي؟ شو بعرفني أنا أمي، ليش عم تسأليني؟ يعني معقولة ما يجوا الحريم يسلموا علينا؟ معلمتي حابة تشوف الست فاطمة. يو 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 يو، ليش الست ما بدها تيجي تسلم علينا؟ بلا يو، شلون لكان؟ بس بدها تشوف الست فاطمة قبل. تفضلي ست فاطمة. تفضلي ست فاطمة. الآغا؟ والله ما تعرفني فينا الآغا، لا والله. أنت سيد الرجال كلها. أنا ولك أنت اللي ست النسوان وتاج راس كل مين قالت أنا حرمة بالشام. إيه والله. لا يا آغا، بوس إيدك، بوس رجليك، بالحلال يا آغا، من شان الله بالحلال. يعني شوي. لك والله لخلي الشام كلها خادم بسمعتك. يستر على حريمك يا آغا، يستر على حريمك من شان الله يا آغا، يستر على حريمك. خرجت تلفي وتدوري مع الأوضة مثل العصفور. بالحلال يا آغا، بصرخ ها، والله بصرخ. صرخي. ولك إيش كان أنا ما راح أسمع هيك. يا لامتي، يستر على حريمك يا آغا، من شان الله، كرمال الله يا آغا، من شان الله. لك ولي على قامة الآغا، ولي على قامة الآغا. مين معلم؟ مين معلم هون؟ لك تمك تحياتي، لك تمك تحياتي. خلص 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 بدي عرفتي تحكي مع سيادك يعني مرة وليه؟ خلص عرفتي مين؟ لا. عبدو شو جابك لهون؟ انت لسه جرحك ما طاب. جريح؟ جريح القلب ولا جريح الهوى يا خال؟ ما بيضرب حرمه الا حرمه، وما بيركع الرجال الا رجال، فهمان ولا؟ وانت قلتها. لك روح. عبدو فياض مشان الله اتركه. عبدو طلع شيء؟ لك فياض بص رجليك اتركه يا فياض، الله يوفقك يا فياض اتركه. هذا انت يا اسود. اسود كمل عليه، خلص عليه لهالكلب، خلصنا منه. ما بعرف القراية والكتيبة، ما بعرف القراية. ايه خلي حدا يقرا لك. شبكي؟ شو اللي عمل فيكي هيك؟ شو كان بدها منك مرت الأخ؟ ولي علي يا عمي، ولي علي يا عمي، ولي علي يا عمي. شفتيها لمرت الأغا؟ لك احكي، قري، شفتيها؟ لك شفتيها؟ لك شفتيها؟ لك احكي. دخيلك يا عمي، لك كيف بيسلم عليك الآغا وبيقول لك ما راح يقدر يشوفك اليوم، بيشوفك غير مرة، هو بيبعت وراك. سلم عليك المعلم عبده. وعلى وشك يا كلب. هلا عبده صار معلمك؟ طيب بسيطة، أنا بورجيكم. وكمان المعلم عبده باعت لك الأكل. شلون بدي آكل؟ شو بدي لحوس الصحن بلساني مثل القطاط؟ فك إيدين ما فيش، أنا بطعمك بإيدي. فشرت عينك، ما فشرت آكل من إيدك النسي أنا. أنت حر، براحتك. لك إن شاء الله بتقبل قلبي يا عبدو. بتعرف كان قلبي حاسسني إنك حتطلع بطل. من يوم وراي كلمتي هي اللي بدها تمشي بالخارج. ايه شو عليه؟ كلامك على عيني وعلى راسي. بدنا نرجع الشغل مثل ما كان بالأول وأحسن. يو ليش رح تبقى عنا؟ شلون شايفة؟ أنا شايفتك سيد الخان. بنيتي خلايك، هاتي إيدك لشو. شبه بنتك شايفة على بعضها. نسوان الآغا ما كانوا زراف معها. شايفة على العب اللي مشرشحة مثل سيران الكلاب غبرة وقلة واجب. فايتة اتسطح شوي. فوق عليك من بين الأغوات. نعم ليش قرفت منها؟ والله غريبة. خير يا بي، مقروق من شيء؟ لا لا أبي، لا لا ما في شيء، ما في شيء، بس هيك حاسس حالي ملخبط ونفسي عم العيد تخبط، مجلعص جلعصة كلياتني سوا. ليكون من الأرجيلة؟ لا لا يا أغا الله يسامحك، شو أرجيلة؟ الأرجيلة والله تمام التمام، ما هيك يا أغا؟ لا تمام تمام تمام، الله يعطيك العافية. أبي هذا العفصة سيدنا عامل نفس بالشام. الله يخلي لنا إياك يا أغا. يا أبي شو رأيكم نروح على بيت الغوطة؟ لا أبي مو محرزة، ما أروح من شغلة هيك قرقتني، بعدين خلص هلا بروح لحالي، أنا بروح لحالي. إن شاء الله. نعم والله حراجع روحي. خير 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 إن شاء الله خير. ليش عم تبكي؟ تذكرت، الظاهر عندك شغل بكره وعم تقالشي على البكي، مو هيك؟ ايه سيدي، عنا موتة وعم قالش على البكي. فهدية، إيش كان بدك تروحي لعند الشيخ عسيبة؟ فيكي تروحي، نويت أن أصلي صلاة الفجر. عن جد عم تحكي سيدي؟ لا. الله لا يحرمني من حنيتك يا حق. لك شبكي فهدية، طولي بالك، نقطيلي وضوئي شبك. معلش سيدي، بترجع بتتوضا. لا حول ولا قوة إلا بالله، خلص روحي عدي هنيك بالزاوية حتى خلص يلا وها. من عيني هي قبل هي. خلص خلص بعد هيك من خلتي يلا، لا حول ولا قوة إلا بالله. الله يخلي لي إياك يا رب، الله يخلي لي إياك. يا وجوه الخير يا هالربع، من اليوم ورايح الجو ما عاد نشك باخونا ابو كرو وخويه صباح. هاي شوفت عينكم الرجال عاد سالم غانم. نحن رجالك يا شيخ، رجالك. آغا، هاي الرسالة من جناب الباشا ذات نفسه. لعيونك يا باشا. اشتقتي لي يوم؟ وانت اشتقت للمكدوسات؟ وحياة سيدي غواص اشتقت لك واشتقت للمكدوسات. شو فيه؟ لا عم تبكي؟ رح احط لك صحن مكدوس. مو قبل ما تحكي لي شو في؟ اشتقت لك لكن ماما. لك احكي لي شو في؟ رح احط لك لقمة تاكلها قبل ما يجي عمك ابو حبسة. يا باشا هدول البدو ما عندهم خبرة بهيك حرب، وخايف لا سمح الله. انتو حتكونوا معهم من هلا لبكره الصبح، بتجمعوا اللي بتقدروا عليه من جماعتنا وبوشهم على خان دنون. وبلكي اشتلقوا علينا اليرلية. مو ضروري يطلعوا كلهم مع بعض، كل 3 4 خليهم يطلعوا من طريق، ولبسوهم أواعي أهل المدينة والفلاحين. أوامرك يا جناب الباشا. بس أنا بشوف إنه الوقت مو كافي لنبعث الرجال بهالطريقة. معنا يومين لسه، الوقت بكفي. قول الله يا باشا. ونعم بالله. السلام عليكم. السلام عليكم. وعليكم السلام. هات لنشوف ابو حكمات، شو الخبرية؟ يا آغا أنا واقف على بسطة قريبة من السرايا حسب أوامرك. حاكيني من الآخر أبو حكمات، ديباجاتك بلاها. ما شف لك إلا البغدادي والعجمي طالعين من باب السرايا وضحكتهم واصلة لأذانهم. إلي لا ما ضربك على النكتة. من 4 أشهر يا آغا ما بين درسه، ليش اليوم بالذات؟ بركي سوا، شو بيعرفني أنا؟ روح روح على شغلك، روح روح وخليك لازم السرايا هنيك، الله يرضى عليك، وانتبه منيح، روح. بأمرك يا آغا، السلام عليكم. السلام. وين آغا أبو حكمات؟ مور آغا. إيش كان صاروا ضحكوا مرت الآخر؟ تعال دغري خبرني. ها ما بصير ما أعرف، أنا عم يضحكوا هدول. بأمرك آغا. الله عليك يا أبو حكمت، شو إنك حوبي. اي والله يا شيخ بيكون احسن، بكره قبل صلاة العشاء لازم نكون بخان دنون. لهناك يا ابو كرو، الحاج ادز لك شلاشم ولد عمنا، والله قد ما فيه الخير. كل ما كنا كتار كل ما كان احسن يا شيخ صايل. على ما تقعد يا ابو كرو؟ تقعد بالعافية والخير يا شيخ صايل، بس لازم اروح ارتاح شوي، عنا يومين صعبين. بالله تحكي زين، روح ارتاح وانا اخوك. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. يا مزين، يا ولد يا مزين. وينك يا شيخ؟ وش تسوي؟ صلح هذا. اترك كل شيء من يدك، والحز تروح تدز لي ورا مجحم وشلاش ومهاوش. تامر يا شيخ. المرة خبزة لك حصودة؟ ايه خبزة. اخ والله بخاف لا تكون خبزة الزقوم. لك عصودة شبنا لسه ما بتعرف شيء عن المخلوقة. بلا بعرف، ابوها عنده فرن بسوق ساروجة. ايه ايه عرفته، بس المخلوقة ما حدا بيعرف عنها شيء. عصودة شو رايك احكي لك مع ام الفتوح تشوف لنا ساس الموضوع؟ لا شيخي يستر عرضك، لسه ما وصلنا لهون. اسمع مني ولا تطير المستورة من ايدك. بعدين شيخي بعدين، قوم هلا خلينا نطلع لنا شي قرنة، والله ضاق خلقي. ايه يلي بيعشى بيضيق خلقه قوام. بيعشى؟ معقولة؟ حبسيح، وينك ابو حبسيح؟ لك اخي شو بدك مني؟ جاي اطمن عليك اذا حدا عم يقارشك او حدا عم يجعزك لطق الرعبه شيتو. كتر خيرك كتر خيرك، ما حدا عم يلاقني الله وكيلك، ما حدا عم يقارشني. قول عمي ابو حبسي قول، بدي فش خلي بشي حدا. كتر خيرك اخي، بوس ايدك لا تقطع رزقي من هون. اقسم بالله العظيم اللي بيقطع رزقك لا قطع راسه. إيه طيب خلص، مين بده يقطع رزقك؟ كتر خيرك كتر خيرك، روح يا بضاي روح روح، الله معك، الله يهون لك، روح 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 هلا، روح عمي روح. امانه عمي ابو حبسي. خلاص وحياتك، خلاص وحياتك، خلاص بنادي لك، الله معك. يلا شباب كل واحد على شغله، يلا ابو حبسي على شغلك. حاضر حاضر سيدي، عمر اخواتي عمر. وليه ما نخلي الجماعة يغرفون حصتهم؟ هذول يبقون ولد عمنا. أخاف يا طويل العمر، أخاف من أبو كرة ويودينا الجورة ما نطلع منها. للحز قلبي مو مطمن منه. الحق جافاك هالمرة يا شلاش. أبو كرو أمره منتهي عندنا، واتفقنا على كل شيء، ورجالنا ما يتركونا رمشة عين. يا جماعة يا جماعة، ترى الشور شور عم الشيخ. تسلم يا مهاوش تسلم. أنا أشوف إنه ما نخسر شيء لو خبرنا أولاد عمنا، خلهم يلحسون إصبعهم. الجماعة محتاجين وحالتهم بالويل. اللي تشوفونه يا وجوه الخير، اللي تشوفونه. اسمع يا شلاش، أريدك تكون مطمن، ودي إياك تسوي كل شيء مثل ما هو وعلى آخره. يصير يا طويل العمر يصير. يخرب بيت قلبك، لما مات جوزك ما بكيتي عليه كل هالقد. هالمرة أنا اللي متت. أمي أمي، هو قال لي إنه رح يتجوزني وما رح. مشان هيك؟ لا والله العظيم يا أمي، والله العظيم إجباري عني، صدقيني. بعدين أنت بتعرفيني. الله يجيرنا من البلاء الأعظم. شو قصدك؟ أنت بتعرفي قصدي منيح منيح. يا رب يا رب استر علينا ولا تفضحنا يا أرحم الراحمين يا الله. معقولة؟ خلاص خلاص. لحظة لحظة لحظة. لك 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 شو؟ كرمال الله كرمال الله بتترك. لك يا مخلوقة شو؟ بخور ذكر تقبرني. لك شو عرفك انه ضراب السخن ذكر؟ الشيخة حسيبة قالت لي. وشو لك خلص بقى، شو عرف الشيخة حسيبة انه ذكر؟ يا ما هي صاحبة سر، قلت لك انا. لسه بتقلي سر؟ لك لسه بتقلي سر؟ لك خلص خلص. كرمال الله لا تحكي عليها هيك، هلا بتضيع علينا كل شيء عملناه. لا ايوه لا، دستور من خاطرها، دستور من خاطرها. هاتي لشوف شو بدك تكتي لسه على راسي؟ ولا شيء خلص، بس بدي اياك تشرب كاسة هالشراب. تفضل. شو في هاي؟ ما فيها شيء، كتيبة. كتيبة؟ لك الله لا يعطيك العافية. ايه منين جايبتيها؟ من المحكمة هي يعني؟ كرمال الله، كرمال الله تكملها. كمليها انت يا عمي خلاص. لا ايوه ما بيصير، انت اللي عليك الاعتماد تقبر قلبي. بلعة كرمال الله. لا حول ولا قوة الا بالله. خلاص. وكرمال الغوالي بلعة. لا حول ولا قوة إلا بالله. خلاص. طيب كرمالي أنا. ولا إن شاء الله ألف صحة، ألف صحة كمان. يلا. لا لا دخيلك، خايف تطلع دماته للولد أسود هلا. شبعت تقبرني؟ شبعت خلاص. شيله. تصبح على خير عمي ابو حبسي. وانت من اهله. المنطقة تقريبا من هون هيك لهون. بس هيك يا جناب الباشا بيت الألطاجي صار برات الضرب. حمزة هو الراس الكبيرة، الألطاجي بدونه ولا شيء. والألنسي؟ الألنسي ما في معه مشكلة لأنه ما عنده جماعة، كل شغلته إنه يدفع مصاري. المهم ما بدي أي غلط، أي غلطة صغيرة رح تتحاسبوا عليها. لعيونك يا باشا، هالمرة كل شيء تمام. يا ريت يا ريت أقدر صدق. عودة غانمة بإذن الله. إن شاء الله يا شيخ. همة الرجال. الطاعة ثم الطاعة للشيخ أبو كرو، تسمعون يا رجال؟ سامك يا شيخ. اسمح لنا يا شيخ، لازم نمشي مشان نصل على وقت. بالسلامة إن شاء الله، دربكم خضرة بعون الله، وما تنسى تدزلنا سلام للوزير الخطير سليمان باشا. وصل وصل يا شيخ، السلام عليكم. السلام عليكم. السلام، أمان الله يا صباح، مع السلامة يا رجال. مع السلامة. يا حفصة، يا حفصة، لك دب. أمري يا أغا. بدي إياك تنط على خالد دكي. إيه. فهمهم إن اليوم أنا جاي لعندهم منهم مسوية بعد صلاة العشاء. حاضر يا أغا، بعد صلاة العشاء مسوية جاي لعندهم خالد دكي. فهموا يزبطوا لي سهرة شوي. حرمنا بيه. ايوه تليق بمقامك. يلا شوف هوا. يلا. ليش يرسل صباح وما يرسل واحدا منا؟ أشوف إنه ما يأمن لنا. إيه إيه، إحنا بعد ما نامنا والله والله لو ظل بيننا لذبحة، لو هذه آخر شغلة أسويها بحياتي. شو يا صباح طمن؟ طريق آمن يا أغا. يلا يا رجال. ما بدي الأغا ينجز كل شيء على أحسنه. ايوه يا لعيونك ان شاء الله حاجة تنق. شو أول مرة بيجي الآغا لعنا يعني؟ أول مرة آخر مرة ما بيهمني، المهم أوامري تتنفذ، فهمتوا؟ على راسي أنت وأوامرك. تفضل اشرب لك كاسة شاي معنا. ما بشرب شاي إلا ببيت الآغا. لا أخي أنا بتعفوني من هالسهرة. ما بصير لك عمي، ما بصير الشغلة بلا الله يرضى عليك. بدك تروح معنا، بتجدد شبابك حكي. كتر خيركم، روحوا انتم جددوا شبابكم وانبسطوا. كأنه السلمون وسهراتها ما عاد عنه على بالك فتحي افندي، شو القصة؟ والله بالي مشغول يا اغا، هيك سهرات بدها كيف وبال مرتاح. ايوه معناتها ما اجاك شيء من كزلار باشا. لسه ما اجى خبر، بس ان شاء الله بهاليومين الثلاثة بيصلنا خبر ان شاء الله. إيه ندرا علي، ندرا علي يا فتحي افندي يا الانسي، ايش كان صار اللي ببالي واجا فرمانك لاربط لك المنديل بنص اروجه وارقص لك لاذان الصبح. بس ما تضارب على خان الدقة يا اغا. لا لك الانسي، لا مختي. ما بدك تحكي؟ خليل خانم بتقلك. لو عم بسألك إلها ما بدك تحكي؟ قولي لشوف مين عم يجيب المعجونة؟ أسود بيعرف. أسود راح عند الرجال بجيب من عنده بالعادة، قال له ما عنا لك عمي، بطلناها، شو بدنا نعمل؟ الخانم بتعرف، خليها تتصرف. أنا اللي بدي أتصرف. أحكي لك فياض، أحكي قبل ما يطلع عرق الجنان براسي. ها؟ ما فشرت يا واطي؟ إلي هالحكي؟ اي والله انا احسن. معلم هدي معلم، هذا معلمك يا زبك، هذا زبك. روح جيب لي غدارة، روح جيب لي غدارة. ما في غدارة، قال لك غدارة يا كلب. ولك عم بقول لك روح جيب لي كندرجيه لحتى احسب الله ما خلونا هذا. مساء خاطر معلم، مساء خاطر. هدي معلم، مساء خاطر. لا بورجيك.